عندهم ملاعب مسقفه. انتم كتشوفوا ال terrain اللي لعبنا فيه او اللي لعبوا فيه الاشباح ديالنا ما مسقفش، وخسرنا 3-0. هذه للاسف. كيف ما كتشوفوا، المباراة سالات ب 3-0، والحكم اعلن فوز المنتخب السوداني، قال لك نعم سيدي، لعدم حضور المنتخب المغربي في كاس امم افريقيا الشان. كون صحابنا بحال هكا، كنا جمعت شي 16 واحد من الدرب ومشينا جمعنا الباسبورات ديالنا ومشينا لعبنا في بلاصة المنتخب. انا كنتحسر على قبل ديك ميلفوي، ديك ميلفوي اللي ما كلاوهاش اللعابه ديال المنتخب ديالنا، قلنا نمشيو ندوقوها في القوة الضاربة المضروبه. فهاد الناس هاد درجه الغباء عندهم فين وصلات، اقسم بالله الا راه لا يمكن انهم اصبحوا يجندون اي حاجه كيجندوا فيها ضد المغرب. البارح طالقين لنا واحد الكذبه، قال لك 29 مليون مغربي تشاف حفل الافتتاح. 29 مليون ما شافش حتى الماتش ديال النصف النهائي ديال المغرب مع فرنسا في كاس العالم. اقسم بالله انا عمري دابا تفرجت في شي.